السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم فيديو جديد على القناة. اليوم غادي نوريكم طريقة ديال السيرو تصايبوه غير في الدار. هاد الدواء هذا اللي غنوريكم كيليق للكحة للدراري الصغار والكبار، الا بيستعملوه حتى الكبار يستعملوه. بالنسبه لي انا الطريقه كنديرها للوليدات الصغار، كناخذ الفتة وكندير لها بحال هكا من الوسط مزيان، كنحاول نفتحها من الوسط على هذا الشكل هذا. كما كتشوفوا معايا على هذا الشكل هذا غنعمرها بسكر كلاصي على هذا الشكل هذا. كما كتشوفوا معايا انا درت غير معلقه صغيره، وغادي نديرها فوق البوطه طيب، وغادي نوريكم كيفاش غادي تولي. غادي تطلق داك الماء، وداك الماء ديال هاد اللفت غادي يتخلط مع هاد السكر كلاصي وكيعطينا سيرو اللي هو كيداوي الكحه. النتيجه ديالو دغيا كتداوي الكحه. وبالنسبه لهاد الطريقه راهي طبيعيه 100% وناجحه 100%. انا نوريكم الطريقه كيفاش نديرها فوق البوطه. غادي نخلوها فوق البوطه حتى تولي يبان لينا هاد الشيء طاب وهادي ولا سيرو، ونشربوها بالشفاء ان شاء الله. كيف ما شفتوا معايا هذا هو السيرو، وتشربوه المده اللي بغيتو، يعني ما كيضرب عليه لا برد لا والو، وطبيعي يا البنات. السيرو راه زوين ويستعملوه الكبار والصغار. بالنسبه للصغار واخا يكون يلاه تزاد كتعطيه هذا الدواء هذا، راه زوين هذا الدواء. ونقطه عاوتاني وحده اخرى ما قلتهاش لكم، بالنسبه كيف ما كتشوفوا معايا كيجي شويه بحال خاطر. بالنسبه للفت اللي كان عندكم يا البلدي يا الرومي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ما تنساوش تابونوا عندي في القناه وتشجعوني باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.